بنتكلم على الموضوع كريتيكال جدا، موضوع خطر جدا، موضوع خطير بجد. بين الشخير وحدوث تلف في الشرايين السباتيه. عيان الشخير ده عيان كل الانف والاذن. انا ببقى عارف ان العيان ده هيخش يقول لي انا عندي مشكله شخير وعندي مشكله توقف في النفس، ارتفاع في ضغط الدم ومشاكل في القلب. فترات تغيير الفصول دي فترات كارثيه. بينام ومش قادر يتنفس. اهلا بيك في عالم الجيوب الانفيه. الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بكم. الحقيقه الكلام اللي هقوله النهارده دوت، وخصوصا في فصل الشتاء، فصل السقعه اللي احنا فيه ده، هتضربوا الكلام ده في 10، تضربوه في 1000، في كتير. ليه؟ لانه لما اجي اقول لك التهاب وانسداد الانف والتهاب الاغشيه المحيطه بها والشخير الناتج عن كده، وانا بكلمكم دلوقتي اساسا برضو مناخيري مش سالكه قوي، مقفوله شويه، واخد دور برد بقالي 3 اسابيع مش عايز يخف. ده بيؤدي الى مشاكل. الحقيقه انسداد الانف وحدوث الشخير او تاثر مجرى الهواء له اسباب كتيره، من ضمنها التهابات فيروسيه. الجيوب الانفيه اللي النهارده اكيد هنتكلم عنها، ده قصه كبيره جدا. ومرضى الجيوب الانفيه دول مرضى ايه؟ مرضى يعني مزمنين، وقصصهم وادويتهم يعني ادبيه، بيكتبوا مقالات عن معاناتهم. حكايه اللحميات دي كمان والتهاباتها وزياده التهاباتها في فصل الشتاء، وتضخم الزوائد الانفيه واعوجاج الحاجز الانفي. وطبعا برضو انتوا عارفين ان الحمل، الستات الحوامل عندهم مشاكل، بيحصل انسداد في الانف، وممكن يزيد مشاكل الشخير ومشاكل التنفس عندهم في وقت الحمل. النهارده حوار مثير للغايه، لانه النهارده هنشوف الجيوب الانفيه والشخير، هنتكلم عنهم بالتفصيل، ودي مشاكل شائعه جدا في مصر. وهنشوف تجربه مهمه جدا مرت بموضوع الشخير ده بالتفصيل قبل وبعد عمليه مهمه جدا تصدت لهذه المشكله الطبيه العويصه. ضيفي العزيزين، ضيفي العزيز استاذ الاساتذه الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، منورنا. دكتور هشام بيه منورنا، خطوه عزيزه. حبيبي دكتور ايمن، اهلا بيك. الله يبارك فيك. اسمح لي بقى ان انا ارحب بضيفك النهارده، اسم متميز، الاستاذ محمد الغدوري. طبعا الاسم الكبير في عالم التعليم، يعني رائد من رواد التعليم. منورنا دكتور محمد. اهلا بيك يا دكتور، تحياتي. وحمد لله على السلامه من بورسعيد. اهلا وسهلا يا فندم، شرفت بحضرتك. ربنا يخليك. استاذ محمد، يعني حاله مرت بالتجربه الخاصه بالشخير، لكن قبل ما اروح للاستاذ محمد، كلمني الاول دكتور هشام بيه عن الجيوب الانفيه، لانها انتشارها في المنطقه العربيه انتشار مخيف حقيقة. اولا حضرتك انا بشكر حضرتك، لان النهارده الحقيقه موضوع الجيوب الانفيه موضوع زي ما بيقولوا احنا بنتكلم في موضوع الساعه، موضوع الوقت، الشتاء والالتهابات الانف والبرد. الحقيقه الجيوب الانفيه من الحاجات اللي انا شايف اللي هي محتاجه ان هي تاخد وقفه من المعلومات الطبيه، لان كتير جدا من الناس بتيجي الحقيقه، مش عايز اقول كتير، 99% من المرضى يجي يقول لحضرتك انا عندي جيوب انفيه، وبعدين تكتشف ان ما فيش عنده اي علاقه بالمرض بتاعه بالجيوب الانفيه. فالنهارده احنا عايزين نحط 3-4 نقط وكم خط تحت الحاجات المهمه. نمره 1، الجيوب الانفيه. احنا عندنا في الجيوب الانفيه في الشخص الطبيعي او اي حد عندنا 8 جيوب انفيه، 4 في الناحيه اليمين و4 في الناحيه الشمال. الجيب الانفي ده ببساطه شديده جدا هو عباره عن حجره مغلقه ليها باب. الاربعه اللي على اليمين والاربعه على الشمال، الاربعه ليهم فتحات على الانف، مهمه جدا، دي اول نقطه. 4 جيوب انفيه و4 فتحات على الانف. طيب هو السؤال، الجيب الانفي ده اللي الناس كلها قاعده تقول انا عندي جيب انفيه، فايدته ايه وبيعمل ايه؟ الجيب الانفي ده اول حاجه لازم نعرفها هو عباره عن حجره فيها هواء. سؤال، الهواء ده يعني ايه هواء يعني؟ الهواء ده هو الهواء الطبيعي اللي موجود حوالينا. يعني انا عايز اقول ان ضغط الهواء اللي جوه الجيب الانفي
هو ضغط الهواء اللي موجود حوالينا اللي هو دون. تمام كده. عشان كده فتحه الجيب الانفي اللي موجوده في الانف في منتهى الاهميه ان هذا الباب الصغير يبقى مفتوح، لان لو هذا الباب اتقفل هيحصل مشكله جوه الجيب الانفي، يتقفل الضغط يختلف. وهي دي المشكله الكبيره اللي بتحصل لاي حد يجي له دور برد، مناخيره تتقفل لاي سبب ما ويقول لك انا عندي جيوب انفيه. هو السؤال يعني ايه عندك جيوب انفيه؟ يعني عندك التهاب ولا عندك ضغط مختلف ولا عندك التهاب حاد ولا التهاب مزمن؟ هنا الحقيقه دورنا ان احنا نبتدي نقول يعني ايه التهابات الجيوب الانفيه. الاسباب بتاعتها ايه؟ شوف حضرتك، كل اسباب التهابات الجيوب الانفيه نمره واحد وتحتها مليون خط انسداد في الانف، ونحط تحت انسداد الانف كل الاسباب اللي حضرتك عايز تقولها. يعني دور برد بسيط بشويه رشح بعطس ببرد يسد الجيب الانفي او فتحه او باب الجيب الانفي، يعمل لي ضغط مختلف. خلينا نتكلم كلام علمي بقى. ضغط مختلف جوه الجيب الانفي. لحميات، حاجز انفي، غضاريف، التهابات، حساسيه، اورام، كل حاجه تسد مجرى التنفس في الانف، تسد لي الباب الموصل للجيب الانفي، يعمل لي ضغط مختلف. خد بال حضرتك انا قلت ضغط مختلف، ما قلتش التهابات، لان الضغط المختلف ده هو اللي كلنا بنبتدي نشتكي منه. ان اول ما يجي لي برد اقول ايه؟ انا دماغي تقيله، انا دماغي عندي صداع، انا دماغي مزنده مش قادر اوطي. يبقى الجيب الانفي او الضغط جوه الجيب الانفي ابتدى يختلف. طيب هل هنا انا اقدر اقول ان انا عندي التهابات في الجيوب الانفيه؟ يعني كل واحد جاله دور برد يقول انا عندي التهابات في الجيوب الانفيه؟ لا طبعا. عشان اقول عندي التهابات في الجيوب الانفيه عندي لازم اقسمها حاجتين، يا التهاب حاد يا التهاب مزمن، والفرق بينهم سما وارض. التهاب حاد يعني جالي دور برد ما اتعالجتش منه، اهملت فيه، قعد اسبوع 2، ابتدى الجيب الانفي جوه الباب يتقفل، الضغط يختلف، يحصل شويه ارتشاح والتهابات. بقى هنا ببتدي نقول التهاب اهو، التهاب بسيط وارتشاح جوه الجيب الانفي، يبتدي نقدر نقول عندنا التهاب حاد في الجيب الانفي. اعراضه ايه؟ صداع، سده في الانف، وشويه مخاط موجودين في الحلق. علاجه ايه؟ بسيط جدا. علاج السبب، دور برد، دور مش عارف ايه، سده، شويه ادويه بسيطه، يومين 3 اسبوع بالكتير، الموضوع انتهى، والالتهاب البسيط اللي في الجيب الانفي انتهى. استاذ محمد بقى، قصه مهمه جدا ومثيره. يعني انت رجل علم تعليم، قعدت عمرك كله في عالم التعليم، وده عالم كلام، تتكلم طول الوقت بتشرح صح كلام. تمام. في اخر اليوم بتهيألي في ارهاق شديد جدا حصل على مستوى الانف، على مستوى طبعا الجيوب الانفيه، على مستوى الحلق كله، على مستوى اللارنكس اللي هي الحنجره. ده ولد حاله من حالات الشخير صح كده؟ تمام. اولا تحياتي لحضرتك واسره البرنامج، والاستاذنا الدكتور العظيم استاذ هشام ابراهيم اللي فعلا اعاد الحياه. مش بقول لحضرتك جمله، اعاد لي الحياه من اول وجديد. انا يمكن كنت بروح من الشغل تعبان، كنت بدي دروس، بروح مرهق، ما كنتش بحس بحالي حقيقي. سنين طويله، منذ 10 سنوات بالظبط بدات احس انسداد انف، اجي انام مش قادر اتنفس، نوم منقطع، النفس بيتقطع، واحس كده ان انا نفسي اتقطع، مش قادر اقوم من النوم، بلغم في الحلق، موجود بلغم، مش قادر اخد نفسي، قايم كسلان، صداع شديد، انتفاخ في البطن، الام في العظم. اروح شويه لدكتور عظام، اروح شويه لدكتور انف واذن وحنجره، يقول لي ده التهاب في الجيوب الانفيه، وناس تانية تقول حساسيه، واستمر على العلاج المؤقت يومين 3، مش علاج، مجرد مسكنات. وبعدين استمر الحال، قعد يزداد سوءا، وانا مريض سكر اساسا. فجاه لقيت بقى عندي ضغط ارتفع بطريقه مش معقوله، نهجان، نوم بالليل ده يستحيل، بقى عندي فوبيا، مش قادر انام،
انام اتخنق اقوم مش قادر، انسداد في الانف، انسداد في الحلق، التهاب على طول في الصباح، زوري مش قادر، الحلق مش قادر، اخد مسكنات، اخد مضادات حيويه، اخد علاج. قعدت 10 سنوات عايز اقول اتعالجت غلط، وزادت الحاله سوء. طبعا المدام بدات تقول لي صوت الشخير بدا يعلى، في شخير في الساعه او النص ساعه اللي انا بغمض عينيا فيها. الحمد لله والشكر لله وبفضل استاذنا ودكتورنا العظيم دكتور هشام ابراهيم، من اول زياره قال لي 1 2 3 عندك اعوجاج في الحاجز الانفي. قلت له من الناحيه اليمين؟ قال لي لا، من ناحيتين. اس شيب. بالظبط. اعوجاج زي حرف الاس. الاس. زي حرف الاس. قال لي اعوجاج من الناحيه اليمين من الناحيه الشمال. وبعدين كشف على الحلق الفم، قال لي ده زورك فعلا مقفول 90%. انت بتنام ازاي؟ عايش ازاي؟ قلت له ما عشان كده انا لفيت وجيت للناس الثقه. يعني عملت العمليه؟ هو قال لي طبعا في اعوجاج في الحاجز الانفي، وبعدين في عندك اللوز كمان ملتهبه، وعندك العضلات سقف الحلق في ارتخاء، واللهاه كمان. فطبعا قلت له يا طب ايه يا دكتور؟ قال لي ثق تماما ان العمليه هتجيب معاك نتيجه. عملت العمليه من شهر؟ توكلت على الله بالظبط يوم 24/11 للدكتور، وطبعا طمني جدا المقابله والراحه النفسيه، وقال لي ان شاء الله ما تقلقش. ودخلت فعلا ما حسيتش باي شيء، في خلال ساعه زمن او اقل كنت فايق جدا، وقعدت ساعتين وروحت بورسعيد في نفس اليوم. وانا بقالي الوقت شهر بالظبط، هنقول اسبوع، حاسس ان انا طاير، حاسس ان يمكن 80% من الالام راحت. باكل كويس، بنام كويس جدا، كنتش بنام اكتر من ساعه ونص، ما عادش في انقطاع في التنفس، بدات الانف الاثنين يتفتحوا، طبعا الشخير شبه راح خالص، قطاع التنفس تمام، حسيت اني بقيت شاب ورجعت الحياه تاني، بعد ما كنت عايش بقى دور ان انا خرجت على المعاش بقالي سنه وعجزت والكلام ده وخلاص. الحمد لله. فعلا دبت الحياه، والحمد لله والشكر لله والشكر لحضراتكم. ومهما قلت الدكتور هشام من شكر وعرفان، هقول له جزاك الله خيرا، وإن شاء الله في ميزان حسناتك اللي بتعمله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله على سلامتك. الله يسلم سعداء عليك. بزيارتك شكراً. كمان. شكرا. الحالة مركبة فيها أكتر من حاجة. إيه بقى التفاصيل العملية كلها؟ والله اولا استاذ محمد يعني بيعطيني اكثر من حقي. لا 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 والله لا لا يعني انا لا استحق هذا الثناء، وانا يعني والله. ممتن لكلامه الجميل ده، الله يعزك. وان كان هناك فضل ففضل الله اولا واخيرا. طبعا ونعم بالله. يعني انا اشكرك جدا على الكلام الله ده. يعزم عليك، ده اقل من ربنا يكرمك، الواجب. ربنا يكرمك. تفاصيل بقى العمليات. شوف حضرتك الاستاذ محمد الحقيقه ضغط، اولا 61 سنه، عنده ضغط، عنده سكر، عنده انسداد في الانف بنسبه مثلا 80 90%، عنده انسداد في الحلق بنسبه 80 90%. انا بقول ارقام، لكن احنا بيبقى عندنا الحقيقه يعني جداول وعندنا سكورز كده بنحطها، لكن انا بحاول اقرب الكلام. العمليه بتاعته بفضل ربنا كانت من العمليات مش عايز اقول الصعبه ولا عايز اقول السهله، ولكن هو يعني راجل يعني كده نحسبه على خير وكده طيب، وكانت من العمليات السهله جدا جدا جدا. عملنا له طبعا تقويم للحاجز الانفي، وكانت الانف عنده عشان بقى لها فتره طويله فيها مشكله، فكانت نسبه الانسداد فيها داخليا كبيره جدا كمان. الحلق بتاعه، انا عمليات الشخير الحقيقه انا مش عايز ابسط قوي واقول احنا شلنا اللوز وعملنا مش عارف ايه، لا، عمليات الشخير كل حاله مختلفه تماما عن الثانيه، بمعنى ان انا ممكن لو قدامي 40 حاله، كل حاله بتختلف في التكنيكاليتي اللي انا بعملها عن الثانيه.
فالاستاذ محمد كان عنده مشكله في اللوز، مشكله في الاربطه اللي حول اللوز او الليجامنتس، بلاش ليجامنتس، الايه، العضلات اللي حوالين اللوز. عنده سقف الحلق عنده الحقيقه برضه كان فيه ترهل، كان اللي كان فيها ترهل. العضلات بتاعه الحلق نفسه عنده اتشدت بطرق مختلفه وبطرق حديثه جدا. يعني نقدر نقول بفضل ربنا ان كلامه هو اكبر دليل على نجاح العمليه شكله عامل ازاي. ومره تانية انا بشكره الحقيقه على الكلام الله انا الطيب اللي هو قاله بشكركم الحقيقة. ان انتم شرفتونا النهارده الله واسعدتونا يسعدك. في حوار مهم جدا. يبقى الشخير منطقه مخيفه جدا بالنسبه للناس، منطقه ان التنفس يبقى فيه مشكله ودخول الاكسجين يبقى فيه مشكله. وفي جمله مخيفه قوي اتقالت، خايف اسوق، خايف اسوق لان الاكسجين لما يدخل قليل ممكن ينيم، ممكن ثاني اكسيد الكربون مستواه يعلى، وثاني اكسيد الكربون ده منوم ممتع بينيم الانسان من غير ما يدرى. ثاني اكسيد الكربون لو عالي في الدم الانسان بيروح في النوم بتدريج مخيف للغايه، وده سبب كتير من الناس للاسف عملوا حوادث وربما فقدوا حياتهم بسبب القصه اللي احنا حكيناها دي، نوم اثناء القياده بسبب عدم الدخول الاكسجين بشكل جيد طوال اليوم. وطبعا اللي بيبقى مظهره الشخير مظهر، لكن القصه قصه كبيره جدا. ضيفي العزيزين الاستاذ دكتور هشام ابراهيم، نورتني وشرفتني، وطبعا ضيفي العزيز الاستاذ محمد الغدواري، نورت من سلامي طبعا لاهل بورسعيد الكرام الذين نحبهم حبا كبيرا. شكرا وتحياتي لحضرتك وللبرنامج المفيد والمثقف والصادق. اشكرك شكرا فعلا يعني اشكرك. خليكم دايما مع الناس الحلوه. كيف تؤثر الدوالي على خصوبه الرجل؟ امتى اعمل عمليه الدوالي لشخص عنده تاخر انجاب؟ وضع في اعتباري انه سن الزوجه، ما هو هنا بقى الموضوع تاخر انجاب ده بتبقى معادله صعبه مهمه جدا وتركيبه يتسابق الزمن مع الرغبه الطبيه. انا لازم امشي في برنامج علاجي ان انا اظبط الهرمونات وابدا اعمل دفعه للحيوانات المنويه بعد العمليه 3 شهور 6 شهور. فلو انا ما مشيتش في الطريق ده انا ضيعت 50% من العمليه. هل كما نسمع ان 1 من كل 4 1 من كل 5 ممكن يكون عنده دوالي؟ الدوالي دي من اكتر اسباب تاخر الحمل واكتر اسباب ضعف الخصوبه عند الرجال. يمكن بتشكل حوالي 30% من الناس اللي هم بيتاخر الانجاب عندهم. يعني ما بين كل 100 واحد عنده مشكله في الانجاب 30% فيهم دوالي.